السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم عندي فيديو جديد من قناة يوميات شرفة. اليوم غادي نحضر معكم واحد الكيكه كتجي زوينة بالشوكولاط، كتجي رائعة. ما تنسونيش ب abonner والتعاليق ديالكم الزوينين واللايكات، كثروا اللايكات باش القناة ان شاء الله تزيد للقدام، والفضل ديالكم ان شاء الله. شو كي جات كتشهي تبارك الله، بلا بيض بلا والو، كتجي غير بالحليب ونص كاس ديال الزيت، كتجي زوينة. وجربوها صدقوني كتجي فنه، تاكلوها بالصحة والراحة والعافية. ودابا غندوزو للطريقة. غندير واحد الكيكه كتجي زوينة بلا بيض. غادي ندير فيها الحليب، جوج كيسان ديال الحليب، كتجي زوينة صدقوني جربوها كتجي فنه. وندير كويسة ديال الملحة، وغندير نص كاس ديال الزيت، هاد الحلوة كتجي زوينة. وغندير واحد فانيا، غادي نخلط هاد المقادير يدخلوا بعضياتهم بهاد الشكل هكا. وغادي ندير واحد 3 معالق ديال السنيده، وغنخلط هاد العناصر. الكيكه كتجي زوينة بلا بيض. دابا غادي ندوز ندير الشوكولاط بودر، جوج معالق كبار عامرين. وغنخلطو هاد العناصر هكا بعضياتهم. غنخلطو هكا تيدخل ديك الشوكولاط. ومن بعد ما نخلطو مزيان هكا غادي نزيد الطحين. الطحين غنبقى ندير شوية بشوية. وغادي نخلط هكا هاد العناصر هكا. اي وحده راه كتعرف الكيكه ديالها كي كتخدمها. ونطربو مزيان على هاد الشكل هكا. ومن بعد من خلطنا الطحين هكذا غنزيد الخماره، ونخلطها مزيان. وجينا على هاد الشكل هكا. دابا غندوزو نوجدو اللاطه ديالنا. ومن بعد جات على هاد الشكل هكا. دابا غنديروها في اللاطه اللي وجدنا، مدهونه بالزبده. غادي نكبها هكا في اللاطه. تجي على هاد القوام هذا هكا، كتجي زوينة صدقوني كتجي فنه. وما تنساونيش ب abonner والتعاليق ديالكم الزوينين. ان شاء الله بالفضل ديالكم القناة تكبر وتولي العائلة كبيرة وتزيد القدام ان شاء الله بالفضل ديالكم. دابا غنسرحها هكا مزيان. من بعد من غنسرحها غادي ندخلها للفران. وهانتوما معايا ما تمشيو فيه. ومن بعد انا جبدتها من الفران، شو الشكل ديالها كي جا. دابا غادي ندوز ندوب الشوكولاط. دابا عندي الشوكولاطه هنايا، عندي هذا الابيض درت له واحد شوية ديال الزيت ودرت له بحال مريم، ودرت هنايا شوية ديال الشوكولاط كحل. ودابا غادي نخليه حتى يذوب. ودابا الشوكولاطه هو داب. دابا غادي ندوز نديرو على الكيكه. ودابا شوية ديال الشوكولاط ابيض غنزيدو شوية هنايا، اي واحد شوية هنايا نسمو الشوكولاط الكحل، وغنخلطو هكا مزيان باش غنديرو على الكيكه. وغندوز الكيكه غنثقبها على هذا الشكل هكا، نثقبها كاملة هكا باش يدخل فيها الشوكولاط. وانتم معايا ما تشوفي. ودابا انا ندير عليها الشوكولاط الكحل هكا، غندير عليها كاملة هكا، نمشيها فيها، راه كتجي زوينه. جربوها ان شاء الله وردوا عليا في التعاليق كي جاتكم الكيكه. وغنمشي معاها هكا كاملة تنعمرها بالشوكولاته. ودابا الكيكه انا زوقتها، درت لها الشوكولاتة الكحل والشوكولاته الابيض. شوف الشكل ديالها كي جات زوينة تبارك الله، جات غزاله. دابا انا غنقطعها قدامكم تشوفوا الشكل ديالها كي جا. شوف الشكل ديالها كي جا زوين.